ايثماتي سماثين ويقال غادي توالد. السلام عليكم ورحمة الله، الزول في الأول، مرحبا سيسون ارتزرارث المغاربية، مرحبا سيسون ثديان تبو مازال نتكمل لي ثيرزيق خدم ماس عبد المجيد تبون الولاية خنشلة. دا شو المعنى ينس، دا شو الرمزية ينس، المشاريع كيك خدم ماسك المشاريع سعى نزال يقفذان ديال الوقت ان بوتفليقه، ود نغال يعني الصورة دي تغالم ام كانت تواليم ديال الباك جراوند كل من ولا عبد المجيد تبون والي زداتس، ال chef d'état-major سعيد شنقريحه. هذا شو المعنى ينس لانو قال دي قال خلانا ديال الوقت اندا la militarisation ما زمر ديني ونارو سرثي دي ثمورث نالجزائر. هاد نغال يوكف في سقسينا كي نعرض الساقي قيمتي يدنا غد نغال كان يدون وكذا افداقي مشطوح ينخدم. مرحبا سيسون تكلت النظام الفرحة مقارنة اللي نيكيف نغدي تدويل تبوساكي مس حميد دراج دا مغناس دي السرثي ديك شمي كيف نغسي تيزي وزو سكايب. سي حميد عسلامة ينيك هزو الفلاي. زول فلاك بن نصار داكشي ولا كتشيني العسلامة ينيك ديال شحال هادي و هضر العسلامة ينيك كتشيني ذاك الزول فلاك الزول كوكو قدش نزرت المغاربية الزول في زارين مرة اما دخلت مورث ما برات مورث الزول دار سنبقاو لك الحربة ولكن اختار مير تم قران تم قران تغسل بكيك. يعطيك الصحة حميد، تنمير فيك التصميم اللي راكي نغمة الفرحة مقرا اللي قلنا يكلنا ولاد انت مسار قيمة مارت ذا نغمس ذا مغناس ولاد انت ذي السرثيف يديك شمني كي نغسي ثمورث فرنسا السكايب مسار رزقي عسلامة ينيك هزو الفلاك. يعطيك الصحة مثل اللي راكي. زولاك زولا سنة صار زولاك ولا توالينا ما غادي تموت ما غادي تموت البرانيا اللي غنا زولاك لي زانفيتي ينيك زول دارنا كي يخدم من المغاربية فوالا دونك جيسبر كان خدم اون ميسيون ما تعرف غادي يولي. يعطيك الصحة رزقي يا تنمير فيك التصميت قبل العراضة وصل الفرحة مقراني قلنا لك كنا ولاد انت سي تيزي وزو ماس بالقاسم عمران ذي مدبر ديال كفر ن الكرامة قلنا كنا سي تيزي وزو التليفون ماس بالقاسم عمران عسلامة ينيك هزو الفلاي. ولا شي كينا غيتقارن وراه قلنا لك كنا ماس بالقاسم عمران. حميد درجة بدوغ ما ولا شي غير اللي فات بدوغ تدويل تاكي كيفيك يعني نوالا يظلي ثيرزي بس عبد المجيد تبون الولاية نخنشله لنا طاسو قادي دينا غير ثورة 3 شهور من قبل ثفلان تسلويث نتكدوذا يعني le 7 سبتمبر قادي تسن les présidentielles اي غير ثورة سي 2019 يزور كان ثلاثة الولايات يروح الجلفه يروح التندوف يروح ثاقرا يروح ارخنشله وكي سقسينا نسيا نفهم ولكن ما قبل تفكا ولا ماس حميد دراج نروح كان نوالي كرا les images اكي نثيرزين ماس عبد المجيد تبون اي الولاية نخنشله يظل. وكاين les images ثوالام مي ترزيا كين مس عبد المجيد تبون اي الولاية نخنشلا نولا يعني في غند الغاشي فرحان سيس مي قرزه الولاية نخنشلا، ولكن هاد نسياد نفهم كرا يسقسيين يقلان في زيارة ياكي بس حميد دراج يعني اسقسيا من زو اي غير ثورة اي غير الولاية نخنشلا. تنمرتك كما نصر يتزوارا قبل كان تشبع كان دي la visite تاكي يتزوارا le régime يبغى ديفك l'image comme quoi on a un président دي تمور تاكي، parce que ال problème il est profond دي تمورت الجزائر، parce que خاطر لان toujours qu'on va rester ديال tiers-monde قلع دي تلقيم دي تحالف، parce que on a un régime تجيري تمورت malheureusement ماشي تمورت تجيري son maintien un régime كتشينان كتفغن toujours ديال les moments les élections. تورا اذا كان petit exemple تورا دوك نهضر تورا في 8 سنين يشعلن لو كان imagine تورا par exemple 8 سنين توريتو قرب les élections il faut دغنا كندا وعند كندا ريغا ماشي داك اللي يحمل لو كان دغنا كندا وعند كندا parce que جات les élections، donc حوايج الشعب ديال les élections، donc تمزال في الدولة ولا ذاك وفكينا القيمة وجدود تيسنات قراو كي tant que régime il veut dire بلي قلا ما président تاع l'Algérie y a un régime invisible توري يبان دا c'est الكمشه des généraux des militaires يجي تموت. La preuve شنقريحه يدا دي la visite كاع كي يدا دي les visites اي غير تورا la visite تاكي c'est une campagne électorale. انت اللي برد بغا كاين لو كانت لي توكدوز normalement tout d'abord ولا ماشي تورا غير فاكتور normalement c'est interdit اتفاق ايغا على خاطر عطاس لي سيرتيين قلنا دي l'opposition عطاس des citoyens ارات تيفهمن بلي c'est une campagne électorale avec l'utilisation des moyens de l'État، avec l'utilisation des moyens de l'État. وتحصل كل كذا كيما راك فغن ما يخدم visite ماشي كاين ال problème ماشي كاين ال président même موالي ما فغن سخسار لاطاس des sorties سخسار لاطاس ال matériel pour leur visite. تورا توفى كي فاكي ça veut dire comme quoi مازال يسقداش ce qu'on appelle مازال العواطف مازال ينو من قار ça veut dire اشوفوا القندور تورا بلي فرنسا بعض الولايات تغنى مزروي ثورية ماشي قال بلي خنشله ثورية نزرب بلي خنشله ثورية ماشي انت لا ماشي ما عطينا نزرب بلي toute l'Algérie les ولايات algériennes sont tous des ولايات révolutionnaires parce que le code du c'est quelqu'un qui pense normalement ne faut pas dire ce mot-là خاطر تضوى اما كان d'autres ولايات ما دير خنشله ثورية ما كان شوف علاش ما كنت tu as fait l'exception donc d'autres ولايات ماهيش ثورية. ادو غالا غرغول يعطيك الصحة قيمي كاين حميد دراج مس بالقاسم عمران ذي مدبر ذي اكافر الكرامة يقلاني كي سي تيزي مس بالقاسم عمران على السلامة إني كازو الفلان. صار في زوارة بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. ديك زوارة مستخرك وزيت تبع المغاربية ما كاتين الديونيت والحرمة ان شاء الله هو نسال خدت كذا دي توالين كذا دي. يعطيك الصحة مس بالقاسم كي تشكر تصميت قبل العراضة يعني الدوغالة في رزيا كي يخدم مس تبون الخنشله اتصلت توالين باللي يعني الدعاية تفرنتا تسلوين تكدودا يعني c'est une campagne électorale peut-être qui n'est pas annoncée mais qui a été lancée من زمان الدينية مكي دينا مثلا حميد دراج سي الولاية نخنشله ستيرزيا كي c'est les moyens تمورث الدولة الجزائر يعني كتشينا بكراس توالي تيرزيا كي مس بالقاسم عمران واد نسمكثين باللي كبر نون يعني كبر الكرامة يعني يخدم ثغري بس ما ساعة ما جيت تبونا دي روح ثفرنت يعني غادي يسبد ديماني ال mandat في السناث ثفرنت نتسلوي نتكذوذه يعني vous avez donc à la candidature de Abdelmajid Tebboune un deuxième mandat. ما قبلك تفكا اولا وحكينا نوالي la vidéo كيما ولا شو غيليف ذا شو الراي يمزدا يعني نخنشله في تيرزياكي نتبون. هذا اللي راهو قاعد ويتفكر خنشله ديما ويدعم فيها، احنا رانا فرحانين به ياسر ياسر، وان شاء الله ربي ينجحوا ان شاء الله وربي يحفظوا من هذه المشاكل هذو، ومرحبا به في ولاية خنشله بلاده، مرحبا به toujours، هذه بلاد الابطال ان شاء الله، بلاد الشهداء وبلاد المجاهدين. الرئيس. الرئيس، فرحانين به بفرح وسرور بسيد الرئيس. احنا من ولاة المجاهدين والشهداء. مرحبا بالسيد الرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون في ولاية خنشلة، نتمنوا له زيارة ميمونة، ان شاء الله زيد كاش ما يدعمنا بالمشاريع للشباب ان شاء الله، ونشكره على السكة الحديدية اللي دارها ما بين خنشله وعين البيضاء، وطريق بابار فك العزلة على الصحراء من طريق بابار خنشله، ونتمناو كاش ما يدير خدمة للشباب، كاش ما يدير لوزينات. حنا نحوسوا انه مرحبا به في خنشله، ونتمنى ان شاء الله كشباب انه يزيد يدير لنا مشاريع، انه الشباب نعملوا اكثر، وتحية الجزائر. السيد الرئيس اللي اعطى الاولوية لولاية خنشله واعطانا برنامج تكميلي لولاية خنشله، وحنا كامل فرحانين بالكبير بالصغير، الاولاد خرجوا النساء خرجوا اليوم، وعندنا فرحه كبيرة في ولاية خنشله. اول زيارة لرئيس الجمهورية على مستوى خنشله لاول مرة. بس بالقسم عمران باغا تسلاغ رايك، يعني ولا les images اكين ولا les déclarations اكي، دا شو رايك يعني في تيرزي اكي اي ولاية خنشله؟ اي غير تيرزي الوقت اكي لا قدم المشي اكسيس شجع تموت من الجزائر ديال الكوفيد ديال عليك الرئيس المحنة اللي ساعدت تموت من الجزائر. السكين الرئيس يسد الخنشله ذي الصفراح مليح مليح ذي الهالي ديال بوزمورتاكي ثمور سوتو خنشله تمرت الجوهات تمرت الشهداء تمرت كفتاني ضحان كفتاني ذا في الجزائر سمطة. دوك الساكين يبيد الخيرة مقارنة الجهة غادي يدير الفرصة شحال من كان السنة الجهة العيبه نعتسبنا مليح نحطنا مليح الساكي ذيني الصبراح المليح يوكل الجهة اسمي عاون اسمي اشي قلاقل سورتو دي بروجي دي زعما داين راه يتوكلن ناخذ الحاجة رئيس دعم كذا كيلو ولا غادا كونترار داين يلهان من ميديوسا تمورتيس ديك تزوارا الرئيس تمورت ذا سلوين تكزوذا ذا الحقيسه يروح من الميكبرا من الميكبرا الجهة غير كبرا نتمني غادي يروح كرس ما دواكي ذا سقسي بالقاسم. نعم سمع دواكي ذا سقسي يعني بدنا تمني غادي يروح يوك الولايات لانه كذا دي قارن باللي يزمل الحال تيرزيا كذا الدعاية في يعني la candidature نتبون اذا فرنت سبتمبر قد يتسن تهضر في المشاريع، يعني لو غادي قارن عندنا المشاريع كي y a 2000 logements qui vont être distribués en plus de 4000 ديالنا الا يعني la ligne كي ferroviaire la chemin de fer ديك 51 كيلومترات يعني 51 كيلومتر ولاش يعني ولا même les déclarations كي نسنا يند نكونين نحواج المشاريع شباب يعني ولاش كران اللوزين راه يستخدم من des centaines ونا des milliers de jeunes دي ثمنة طاقي ولاش يعني الحاجة راه يسوفغن ثمنة طاقي سي ضيقي ثلاثيس كل وقت هي ديال الخير على السلامة ينس الخير من ميديوسا على السلامة ينس فازورا الرئيس نتموت ودي الساكي ثورا ثورا والزمار يكسمد العسلامة ينس الخير من ميدي بضار تمورت حوايج تمورت يهضر في les 4000 logements الرسم ديالو les 2000 logements في حاجة صراحة يهضر الى انا ال ferroviaire ديال الصراحة المليح يهضر في la zone industrielle الناس بلي كتخدم pour la création des richesses d'ailleurs c'est un passage obligé دايني قلاقن خرج باش تصوفي il faut créer des richesses غير في جايرين quel que soit جايرين كسعون تيكسي الهاني وكن نستفتير في مورث الجزائر كلش الجزائر كلها وبزياده في خنشله c'est une occasion à ne pas rater. دوك الخير اسمي ديوسان عسلامة ولكن نعم انت النادي الدعاية الناس يعني ميدي ب 2019 يعني يغال داس الوين تكدو ذا يناد باللي اضروحا هذا رزاغيوك الولايات الجزائر يعني c'était ça la priorité c'est de visiter les ولاية نتمورث الجزائر شي كيو ضراره يعني دي 5 سنين اقلنا presque 3 mois l'élection présidentielle تي السناث يزور حاشا ثلاثة الولايات يعني depuis 2019. Il y a des raisons qui nous échappent. C'est que ça joue. Mettons le calendrier, la conjoncture régionale et internationale ماشي دايني سهلا. دورا الساكين يسد الوقت يرجع. كان شي ثمانية يلهان ال côté positif مادام ذيني هاني ديبي خنشله ذا الخيرات دياوين ذيني يصفرح لي يمزغ تمورث كاع ويد كان هذيك كمل ذيك ذاك تورا ما كان يبدا الدرع السماينس الجزائريين سعنا الحق نخسر وين بغان لا معنى ولاش فلاس لو كوني غير شيخ يعنان ذا الخير يتمورث الخير من الميديوسا لا سلامينس لو كنا المقدس الفيضان يسعن أزمة النار خنشنا ناك تغنيت وراح خنشنا أزمة النار خنشنا تسعانين شهور اللي مقرنين تامورث يقضحان كان إذا منيس تامورث الشهداء تامورث الجهاد زمر غادا كينيغ شاكين غادي ما تروح دار تمورث الشروب ام شي كاثمورث يثمورث مزيان اي غير يعني ذا شو زامولي تسعة تيرزيا كين الخنشله يعني la symbolique مزمره دنيني la visite كين خنشله est-ce que توشد مزمره ديني y a eu des calculs politiques سمحي اين يعنان ذا شو قدران ديال 2019 le 19 فيفري 2019 امين زرا يعني فغندي مزداغ الولاية نخنشله سفقن الغيض نسن اين يعنان le portrait يتخدم la mairie دي خنشله انه حد نولي les images قادو على غرور كما بالقاسم. يربح. ولا les images كيماس بالقاسم يعني 19 فيفري 2019 مني كسن يعني البورتري بوتفليقه ديال الوقت ني est-ce que زيارة كي نزما ديني توشد في l'événement ياكي. كل وقت الوقت سي نصار تسوات مني تمعش ثمورث ذات مخبار لنوغورني مقرانون ترحم ربي بوتفليقه ترحم ربي وذي مهنا الكلية تسوات اللي تسوات الحمد لله سيدي ثمورث عاش لهنا التلويث السي قال ذي لهنا ثمورث الحوم رزات يؤدي الحوم خير ودي الصح تنحط المدن وتقرر بلي كي symbolique non c'est une occasion qui se présente du وسد خنشله je lui rends hommage يعطيه الصحة بروح خنشله خاطر هنا غادي خنشله حواجن زيارة للرئيس حواجن يوكلنا ذي روح باش يبدا يوكلنا تحس باللي كسمرت الهادي شنو التسويره نيغاس من الميديو سواين الى لا سلامين l'essentiel زي طريبيا زي الصراحة المليح اللي كان فرحه مليح الرئيس تكزوزا غير خص. طريبيا قيمي كي نغمس بالقاسم عمران نروح رك مثلا غرس قيمة مرت تسليض مس حميد دراج مس رزقي مس سمحي بالقاسم عمران دا شو رايك يعني افترزي كيك خدم بس تبونا الخنشله لان وكذا دي قارن باللي توشد وكذا ثلاثة تاكي يمازال 3 شهور في اللاس اسقسي يعني اي غير ثورة 3 شهور كان يمازال في ثلاثة تاكي تيرزي في ثلاثة يخدم depuis 2019. Oui, يبان يعني مازال 3 شهور وين تسمي les élections donc يفضل هذه يحوس هذه يزور كلام تمورا c'est le but ينس يوكلنا هذه يوث لكن les Algériens دي فوتين هذا c'est-à-dire هذه des promesses qu'il ne va pas tenir parce que نوالا les promesses اللي كانوا 2019 la majorité des promesses كانوا 2019 نديروه اللي ne sont pas tenues ولا ال but ينس يروح هذه دوار يخسر خنشلا parce que في الدورة les images نوالا امكي يعني خنشلا امكي تكرن الجوذ الحكم من بوتفليقه donc نوثني يا يروح غا خنشلي وكنا يضمع وكنا امذان نفوتين مرتقين la région كاين خنشلي وكنا des promesses وكنا ديجبد غاشي رحنا فوتين prochainement غادي يروح على تموت القبايل parce que تموت القبايل فوتين هذاك donc غادي يروح ديالنا في زوج بالك ديالنا des beaucoup de promesses دي تموت القبايل نغار بقايت غادي يروح على خراطه c'est-à-dire جمهور مرة في région مرة كي c'est-à-dire l'avant-garde من الحراك. هذه يروح هذه سيا وكان تدياوي وكان تدياوي ذا pour juste pour des fins le but c'est pour وكان كان حنا voter mais la réalisation, les promesses, c'était كان ويا بلي qu'en 2019 il n'a pas tenu ses promesses. En plus de ça, زعما غادي بلي تبون il n'a pas beaucoup de pouvoir. Le pouvoir صح ماشي غير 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 الا عندنا نظام il est utilisé par le pouvoir réel comme une façade d'un pouvoir réel. Mais on مع طاس ذي فوطاكينيا الزردات ذي فوطاكينيا دون الزرده الزرده نظن وساعات شي زعما ديال جديد. ولكن رزقي انا نعم رزقي سمحي لانه كذا دي قارن باللي ثان تبون راه يتسيي راه يخدم il a inauguré يعني la gare اكي تجديد la gare نخنشلا نحد نوالي les images كيما ولا شوغيليف ودو غالا غرغور. ولا ذاك l'inauguration يعني la gare كي تهجرات نخنشلا نسمكتي باللي لأن قريب 51 les kilomètres ديال ال chemin de fer كيخدمن اجديد انا حد نوالي غاين عندنا البروتوكول اللي نهضر كل ما ديفان مسع المجيد تبونا ديفاني كيدس ال chef d'état-major سعيد شنقريحه. هذا شو المعنى ينس نولي la vidéo كيد نوغ. مرحبا بك سيد رئيس الجمهورية عبد المجيد في ولاية خنشلة بلدية الحمام. بارك الله فيك. رزقي ما مرت يعني ما نتولي les images كي كل ما نولي على المجيد تبون خاصة كانت لا سلويت كذوذان ولي كيدس يعني ال chef d'état-major سعيد شنقريحه يناس même يعني le responsable du protocole يناس ازد ارواح قيمة زلاف تبون. رايك مسار رزقي ما مرت؟ L'image نتمورت كتوعي. Donc c'est pas, on n'a pas un pouvoir civil, c'est le civil, c'est une façade, mais les vrais décideurs, c'est des militaires. Voilà, ولا كان ونا سميت ونا كان يخدم la commission يخدم ال vote سميتها كنتورا سميت مدي يهضر dernièrement ولا في التلفزيون مدي يهضر التلفزيون ياس كاين قايد صلاح يدي c'est-à-dire l'a rendu hommage قايد صالح ولا تسميت ولا محمد شرفي. محمد شرفي oui pour l'organisation d'élections ايه voilà الناس كاين محمد القايد صلاح يديس بدل. Donc là, lui a rendu hommage à سميتو موت. Voilà, donc ça donne une image باللي qu'il y a pas on gère la façade et les civils, mais c'est-à-dire ودي يحكم ودي c'est-à-dire la partie يعني ودي يحكم الصح ودي عندي vrai qui prennent les vraies décisions العسكر يحكم ما غادي من فرحان العسكر كان عند البر فرحان العسكر. Donc c'est des images يعني il donne يعني comment l'Algérie elle est gérée. Mais après les élections générales là, c'est juste une زرده, c'est pas هذه تم ذاك عدان préparer les élections ils vont mobiliser les alliés الحكم ou les alliés. C'est une occasion dernière parce qu'ils ont consacré une bonne somme d'argent pour les élections à gagner, donc ils vont profiter de partager ce gâteau. Ils vont من الطبون التعدين les milliards, voilà. Donc c'est bon, mais le perdant dans tout ça, c'est le peuple, parce que c'est le peuple déjà, ils sont gaspillés en même temps. الحكم هذا شيء يبدل, c'est-à-dire il y aura pas de changement, c'est-à-dire c'est la continuité d'un même système qui a vraiment fait beaucoup de mal au pays. Très bien كما كاين مسار كيما مرت حميد دراج يعني انو حد نغالف تمثال ثاقي بغا تسلغ رايك يعني يناد ارزقي ما مرت c'est la continuité قلانا مازالنا غادي ال même système ديال الجزائر يعني تقديم خاصها كان تقارن الجزائر التجديد على حسب ارزقي ما مرت ولكن هاد نسل شو دينا عبد المجيد سعيد شنقريح. في les réalisations، يعني الانجازات إقلان دي الوقف انتبو. أريد بهذه المناسبة الكريمة أن أتطرق معكم إلى الإنجازات المعتبرة التي ما فتئت تحققها الجزائر على جميع الأصعدة وفي كل المجالات، على النظرة المتبصرة للسيد رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني، هذه النظرة التي مكنت بلادنا من العودة القوية على الساحة الدولية وفرض نفسها كشريك موثوق يحظى بالاحترام والتقدير من طرف جميع الدول والمنظمات الجهوية. حميد دراج، يعني مد نولي صورة ولا يعني كل ما نولي تبونا نولي سعيد شنقريحة كيدس دا شو المعنى ينس، ومن ولي ضغن كران الخطابات يخدم سعيد شنقريحة يهضر في الانجازات ديال الوقت لعبد المجيد تبون. فالمرتك من الصغير تزويرا normalement لو كان تمرت القانون c'est un militaire كدي la caserne n'a pas droit ما ديمسلي غافين يشد السرتيف n'a pas droit. الانجازات ما الا الانجازات صح parce que لاش الانجازات c'est un autre يزبر un autre politicien تيمسلي mais c'est un militaire il doit rester dans la caserne. الا قد فهم بلي ما دنيني l'armée ذا حريشه متفلاح، l'armée ذا حريشه من l'éducation nationale، l'armée ذا حريشه من l'enseignement supérieur، c'est un général دي قيم كان دي l'armée تمزور تسناف هذاك دوار سوال من كاين انجازات الساحة الدولية، الساحة الدولية je pense البريكس يبقى كل دي الساحة الدولية l'Éthiopie يقول دي les années 80 اللوزر او يارو سعاد 120 millions d'habitants لا ندير بريكس كل واحد يكون البريكس. donc شبا ربي الساحة الدولية كلشي بان votre diplomatie تفشل. الساكي الجنرال كينا les généraux كي الشمس دي ساتيف يبغى d'imposer ça veut dire le système il a قد باللي c'est le même régime. لا ساكي le président de l'Algérie depuis 62 لا ساكي c'est le régime militaire. وكذا c'est une façade هما داغني وكي sont allergiques à la politique تاوين des administrateurs جالس اسد qui n'est pas légitime c'est un administrateur سير غرزداد تمثلت النظام ساكي وكي وكاد l'état civil وكاد l'état civil شغاره parce que l'état civil تمزورات الساعة ما يوم نقار الساعة ما مزروج en 56 ديال congrès de la Soummam تفاني ركازن نانا كودي ما نبغى نبنو تمورت الجزائر والسكا يا un projet الى هذه يوم نقار l'état civil ماشي militaire. اشو غارت لنا كا حصل باللي avec l'état civil كان زباتي la justice sociale حصل باللي avec l'état civil الزبره appliquer la séparation des pouvoirs ودي الساكي ثاني سري كينسي l'état civil اشو غار parce que زران باللي اتداون ديال الحراش زران باللي on va pas oublier les 1000 milliards de dollars خاطر كي نشارك مذانا اسمينا بوتفليقه اين كتهضر تورا غف تبون اين كتهضر parti اين تشكر بوتورا لا تشكر بوتفليقه الساكي حكمته ولا ذاك حكمته n'importe qui هذا حكم هذاك اللي دار اسكر وكان راح تبونا توالوا c'est le même discours وكا ديك السنين ماشي تخدم وكا ديك السنين ماشي الجزائر le but الول votre objectif ça شوف c'est les intérêts personnels votre but c'est d'avoir les postes politiques يعني illégitimement خاطر وكي ساعة ناخد ناس في سات ناخدو les postes politiques illégitimement ساعة les députés avec 0% ساعة des maires avec 0% ساعة des APE avec 0%. وكي مثلا اسيغ le conflit de la société algérienne شوف على le conflit entre les gens qui militent pour l'intérêt général l'intérêt بوت او ويد qui militent pour l'intérêt personnel تزبر الخيار قرض الانجازات. شوف قال الانجاز بالدينار le dinar il est le dernier en Afrique. هذيك الانجاز لا السيناتور ما تهضر صحاب خنشله les citoyens خنشله مساكين souffrent اكل souffrent toutes الولايات algériennes. Est-ce que le pouvoir d'achat de خنشله سكات amélioré avec le dinar يخدم زمان 1 اورو في 25 دينار. هندت الانجازات تاكي هندت الانجازات تاكي في التسبسي est-ce que ولا ذاكي خصوصا sont médiocres نغتعمل بي ساعة تسلا sont médiocres. Et en même temps, pour qu'il reste Au pouvoir. Donc, la campagne électorale كذا سنين ce que vous faites, c'est hors la loi. Vous n'avez pas le droit d'utiliser les moyens du peuple algérien. Vous n'avez pas, vous êtes citoyen parce que تمورتكي ما تهضر ما في الثورة تتدرب الثورة est-ce que خنشلة لو كان خمر la commémoration de بولعيد est-ce que c'est une répression? Il faut les réprimer. Donc مازال سقداش الثورة pour se maintenir, تقداش الثورة تقداش الدين تقداش التعرف تقداش التماسيح باش تكون se maintenir. Très bien قيمي كنا حميد ولكن لانه قد ايدينين باللي يعني دي الوقت نتبون لا الانجازات ولا قراي ونادي نكار ادن والي les images يخدم دينا نتا يهضر في امكي دنيا في le chemin de fer يناد تبون est engagé envers le chemin de fer et livré يعني نتا يدينا ولاكي يهضر داغن في les logements يقلان قريب 2000 les logements يخدم دي جديدين دي الولاية نخنشله ادن سلي تبون واد نغالرون. التزمنا فأوفينا، ولما أقول التزمنا مش رئيس وحده، الدولة الجزائرية بكل مكوناتها. البعض كان يعتبر أن الالتزام ببناء سكة حديدية تربط خنشلة بباقي الشبكة الوطنية مجرد وعود انتخابية ووعود شعبوية، ولكن اليوم الواقع جسدوه العمال والإطارات تاع الانسريف، هم مشكورين جدا، وكل من شارك من قريب ومن بعيد. أولا على ربح الوقت، لأن هذه الجزائر المنتصرة، المشروع أنجز وربحنا فيه تقريبا 6 شهور في الإنجاز. هذه هي الجزائر المنتصرة. سلام ماشو دينا مجيد تبون ونحد نسل أولي صداغن دا شوي قعنان تيمزداغ تيجديدين يدي يهضر في السنين يعني 2000 logements يهضر في 2000 logements. من هذا اليوم من خنشلة نزيدكم 2000 سكن ريفي، بالإضافة إلى 4000 سكن اللي مسجلة إضافية، تصبح 6000 ما تبقاش 4000. وكذا ذا هو الماس تبون ماس بالقاسم عمران لن وكذا يقارن يعني خاصة كان يهضر تبون في الانجازات تاعي لا وكذا يقارن يعني depuis 2019 بالك خنشله تستاهل اكثر من شي والانجازات تاعي خدم يعني les projets qui ont été lancés ديال الوقت الماس بوتفليخه يعني ماشي الانجازات نس ايغر كان ثورة الوقت ثاقي وايغر يعني 2000 logements y a pas d'investissement يعني étranger ديال الولاية نخنشلها باش يمزدغ نخنشلها تفرحن ولاش اللوزينات يفتحن يعني on parle de 2000 logements ruraux يعني est-ce que الى قاد يروح تبون الثيرزيا كين الولاية الخنشله باش هذه يدشن 50 كيلومتر يعني de chemin de fer و 2000 logements ruraux. سي نصر السؤال ده chaque fois اي يروح ثورة بين الصراحة بين يروح لها les projets هذه ادريني ديال الوقت بوتفليقه مرحبا n'ont pas été réalisés. Comment ça se réaliser بين الهال essentiel اللحوم بين الصراحة on réalise, on avance dans le temps. Quel que soit, s'il n'y a pas de volume, mais l'essentiel qu'on avance dans le temps. Cela, Inch'Allah, c'est un début pour un développement durable pour cette wilaya de Khenchela. C'est l'essentiel, c'est qu'on fait de bonnes choses. C'est que le Khoul, c'est qu'il y aura des durées du sérum, il y a le Khenchela. Il aide à Raïs Moucheten des logements, 4000 logements plus les 2010 ديالنا. Il a parlé aussi de la zone industrielle, une grande zone industrielle, et c'est ça qui permettra la création des richesses. C'est l'occasion. Mais c'est l'essentiel, c'est que C'est un début pour toute l'Algérie. C'est symbolique pour le développement économique de notre pays. Lorsqu'on voit l'agriculture aujourd'hui, la récolte du blé, واحد دايرين في رمضان غاس لون دغلاي تحليل ذاين ونجبر غادي معنا الخير لا واحد شوف les supérettes ساكين tout est produit en Algérie, on n'importe plus. Donc ونبغي نبغينا ام سموران النظام الدونيس لما انا سمورت لغات الحوم ام تشات ام سموران الدونيس دايما الصراحة مليحة في النصر نحمد ربي نشكر او كان نخدم l'essentiel ما نخدم وكيما ما نخدم راه ذاك اذا كان الوالي بزاف ان شاء الله ذا السير من الخير يكون جاريين الفنو تامور quel que soit l'essentiel الفنو ماشي ذا هو ديال الجهود الفنو quel que soit الفنو. Est-ce que نعم est-ce que لا تواليض يعني كونوي ثنام ديال كذا الكرامة مس بالقاسم عمران باللي إلاق تبونا ذي يكمل يعني ابري ذا يدي نجار سي 2019 في المشروع كاين الجزائر الجديدة وكتينا تهضر يعني تهضر في الانجازات الجزائر بخير يعني الاث الحو ارزداث. Est-ce que تواليم باللي تبوني لا قد يكمل العهده في السنة ومك يزمر الحالة دي يكمل الا قد نسمك تبون ثان 79 سنة ديال العمريس اين يعني donc المعنى تبونا اللي يروح هذا 84 سنة يعني si ما يروح ال mandat في السنة. ما سواليض نبدا الرئيس 79 سنة ديال العمريس ايه alors que هذه لحق 84 ما سواليض بايدن 85 سنة مثلا يرسد يتشم هذه لحق 89 سنة. لكن اين كنين من سواليد يخدم الرئيس تمورت ماشي واحد الرئيس تمورت الجزائريين كلهم يعطيك هذا الدين تبورا يوذي شي غران يوذي الحبل لان الحار غرس وكي جزائريين مس بالقاسم يعني وكي جزائريين مادام يعني ويقاد يدخل في الراي ور تعدين دي التلفزيون ور سعان الحق خدم تسرتيت n'ont pas le droit de faire de la politique. Ceux qui s'opposent يعني à la politique de Tebboune نوالا même les journalistes وفاني منسن بالك poursuivis par la justice, jetés en prison, les militants politiques. يعني ولاش الشعب دي القرار كي كانت تقارض نهضر في la symbolique من وين توالي ديال la photo ياكي غادي دي les voyages خدم مسع مجيد تبون les visites خدم toujours ام كان توالي ذفيري ويعني شنقريحه يقلان زداتس ذا المؤسسة العسكرية ذنوهني مازال سعان افوس ذو الحكم نتمورثنا اتصل دي قارنا ولا كيماس بالقاسم عمر. والله شي غير كذا الصباح مقرني توالي الرئيس تمر انت ال général-major سعيد شنقريحه التميز cela veut dire que تمورث elle est stable تمورث غتسندي الامان زين الصراحة سعيد شنقريحه هذا جايري تمورثيس. ماشي ذا ولا قال نقرا مس بالقاسم راد نقرا bien sûr ذا جايري تمورثيس ولكن ذاكي اد نهضر في la politique اد نهضر في يعني la place المؤسسة العسكرية est-ce que ثلا دي سياسة ناغ ثلا دي باش تحمي ثمورتنا. ولا كني كل ثمورت سوالا ما كيتسمحوا ثمورتي ثمورتنا الرئيس الدولة الحكومة ناقص ولا الرئيس الا قد يرافق ولي كنت في العسكر هذا الحق نسمي كاين سيمانيو en tant que citoyen, mon âme et conscience, je ne trouve pas de mal, il n'y a pas d'inconvénient. تنغيد في les journalistes شاك دينير تمورت نخدم العساد الا ديون سواس ويكد ويركم ذكوا وريجي غادي يقيم tranquille خاطر même la presse, il faut que ce soit une presse responsable الا كتشري une presse constructive الا كنبنو تامورت ماشي ذا تهدو نبنو تامورت المكلم شي نستبدل كيما الجداد وتمكن راه كاين le négatif, allons-y vers le positif en essayant d'apporter un plus نسنرنيو دي تاكمات كان ادليني غتا فخوص ادليني عند الشيء اللي كتنخدم الشيء اللي كتنرنو كان نبنو تامورت من الجزائر ماشي نبنو تامورت شوي بقرة كاينو مناقش واش تاكين تدو كل الرئيس تمورت نتساد العسكر بين الصراحة تمورت غتسندي امان. Nous sommes dans un état كرا الحمد لله نتفاك نبغى داك نبغى كنبغوا يلين الحمد لله y a une sécurité كرا غادي لامان مقران لما نكتب نتشاغيرا. زي الفرح مليح مليح surtout ديال الجزائر يعني هنا تمرتنا voilà سي ناصر. Très bien. قيمي كي ماس بالقاسم عمران ادو غالا غير ماس رزقي ما مرت صيدا شو دينا ماس بالقاسم عمران لم كذا دي توالين بلي الجزائر تان لامان الجزائر تبديل الجزائر يعني ثغال يعني se développe امشي دينا ماس بالقاسم عمران الا لامان خاص كان الا الخصص ولكن اقلا ذ كوفريد اري سوفوغن ولا تلا الجزائر تجديد cette Algérie nouvelle اللي تهضرن فلاس اللي يهضرن فلاس تنوالي ذي الواقع على حسب بالقاسم عمران. ايه وقال لي كيفاش الكهرباء كيفاش ماشي حاجة الكهرباء كل les partis qui tournent autour ال parti كيفاش comment s'appelle le nom الحزب ويقول الحزب c'est des associations. ال but نسيت دعوة هذه دعوة الحكومة هذه طرف الحكومة وكانت تشرت هذايا وقد بسينا كي ورانا غوية ضيلنا من c'est n'ont rien à foutre de l'Algérie اما développer non développer راه ال but نسا يخدم تسارتي وكانت ديال غادي يتشوى عبوضيس غادي يتشوى عبوضيس وين ويدي تيقربن voilà donc هذا الشيء الحكومة ما كانش يتني بوتفليقه on a vu l'association je l'appelle pas الحزب parce que l'association ديال الكهرباء واش عارفين pas الكهرباء comment qu'elle était la période بوتفليقه اكس يقدر غادي يمانيس دكتورة دي روح ومدينة غادا تهضر في l'Algérie كيف développer يعني pas crédible c'est pas quelqu'un qui كاتن غاف تمورت غاف هذه دو يحكم pour avoir des privilèges. Je parle pas de la personne qui يهضر je parle de tous les partis qui tournent autour du pouvoir qui donc ils n'ont pas de leçons à nous donner. كاين بوتفليقه ولا يكون يروح تبون هذا غاين contre تبون ولكن وقال جوغالا voilà donc. ولكن ارزقي يعني تبوني هضرت كواليس ثاكراكي هضرت في الوقت بوتفليقه يوصفيتي دمام يناد العشريه المافياويه يعني انت كواليس يسفند باللي لا une rupture غير الجزائر 2019 يعني ميديو سادس الوين ديك دودا l'avènement ياكي de l'Algérie nouvelle يثلا la rupture قال الوقت وكذا الوقت ان بوتفليقه est-ce que شي ياكي لا انه حد نوالي la vidéo ياكي وادو غالا غرغورك. بدي عندي بدء أريد أن أشكر فخامة الرئيس وأي شكر على الثقة أولا، على التكليف بتسيير الطاقم الحكومي الجديد. أنا ممنون وشاكر، وأعيد فخامة الرئيس أننا سنواصل. وكي نسلا يعني quand il a été nommé premier ministre دي الوقت بوتفليقه يعني دي 2017 نحد نسل sound bite 7 مولا شوغي اللي في اثمتنا دي la régie وكذا والي قلان يعني تبوني يهضر الدوال فو يحيى يهضر الدوال اف سلال ود نسمكتي سلال وكذا وحيا ثني ذي الحبس انا حد نسل مسع مجيد تبون. في حتى خلاف سي عبد السلام سي عبد المالك صديق ورفيق الدرب منذ أكثر من 25 سنة وما كاش حاجة اللي نختلفوا عليها. أعيد فخامة الرئيس أننا سنواصل المشوار الذي بدأه أخي وصديقي وزميلي ورفيق الدرب أنا وعبد المالك بيناتنا 33 سنة de compagnonnage. سأواصل العمل اللي قامت به الحكومة السابقة. بداية أتوجه بالشكر لأخي وزميلي الأخ عبد المجيد تبون وزير الأول السابق على ما أداه في إطار المهمة، وأتمنى له كل الصحة والهناء في حياته وفي مساره. علاش الخلاف؟ نطبق وخلاص. علاش الخلاف؟ نطبق وخلاص. ارزقي ما مارت يعني توالى les vidéos كي 2016 2017 الوقت دايلا ويحيى وسلال الناس علاش الخلاف انا نطبق وخلاص يعني الى قد نسمكتي باللي تبوني لا ذي الوقت اللي خاص كان تدي هضر اف la rupture يعني de l'ère de بوتفليقه. ولكن الى قال ذي تسوب اللي لا ذي الوقت اللي كيدسن رزق امام Rupture, le même système que c'est les mêmes pratiques avec Tebboune, c'est encore pire que les libertés individuelles, la presse. Donc c'est empire, Bouteflika empire. Mais le système de gouvernance كيف كيف, les mêmes personnages نوالا وذي دند بوتفليقه اك ثورة دان الطبون اكن طبلن طبل بوتفليقه راه كتطبل الطبون, c'est la même chose, rien, c'est-à-dire يعني les formes de gouvernance كيف كيف. وساعد شو يبدلن ما تغال par exemple les élections عندنا ديال moment بوتفليقه يتفقد غريب هذا خدمنا تبريباري ناس des bandes كنا ما كتخدمنا كي تبون, c'est la même chose, même شيتني لان تشيتني بوتفليقه تشيت تورا تبون, c'est la même chose, c'est le même système. Il n'y a pas eu de rupture même sur le plan économique كيف كيف. L'économie كانت تسيحاو تبون تسيحاو, donc c'est la même chose, c'est la même chose, c'est le même système. ذا شيء بدياني au lieu de بوتفليقه الى تبون ذا كينيا même ال personnage politique الا de l'opposition يمرنا مازال de l'opposition, voilà, وين الا contre le cinquième mandat des opposants الى بوتفليقه مازال تورا sont les mêmes qui s'opposent à Tebboune. Donc, on n'a pas, il n'y a pas eu de rupture. La rupture, juste, c'est un langage tenu par le régime pour justifier pour se donner une fausse légitimité, mais il n'y a pas. La rupture des formes de gouvernance. Par exemple, une transition au sein des nouvelles têtes du sein est plus crédible et plus compétente. Donc, c'est un système de gouvernance ouvert sur la société, par exemple, sur l'opposition, par exemple, la justice, ça a plus d'indépendance. On est d'accord. Voilà, mais contraire, c'est-à-dire que c'est Bouteflika empire. كما كاين ماس رزقي ما تدو غالا بالقاسم عمران فغاد غرايك تسلدا شو دينا ماس رزقي ما مرت لان وكذا يعني يتوالين ولاش la rupture قال الجزائر تقديمت وكذا الجزائر تجديد نوالا ثلاثي les déclarations انت بوني خدم ذي الوقت يقلا يعني ذا الوزير وكذا ماس بوتفليقه في رحمه ربي ماس بالقاسم عمران. C'est la rupture, il y a une rupture dans le pays. توالين تنقول تلحو لا تلحوان يلحون تبدل تتزبات, la nature elle-même change, الوقت يتبدل, les problèmes de la société changent, automatiquement la rupture est de fait. تبدل الوقت اكن تبدل العباد يتبدل الزمان يتبدل معيشة البلدان وجميع كيما ظلين كيتعاش بدون الزمان يتعاش تورا خاطر la rupture elle est là, il y a un changement qui s'opère dans le temps, il y a une évolution qui se fait, la mentalité change. Aujourd'hui, même dans la gestion, un petit peu ماشي تمغلي قبلي تمغلي باسا المزيان باسا دان ديال الوقت دان ديال الوقت باسا زوارنا ناخ نكوني نوغال أكلنا غنسوالي كان سوال منا. Donc un changement est en train de se faire. Et beaucoup plus, j'insiste, il y a deux points. تمزوار في لمن دي تموت الحمد لله نحمد ربي نشكر كثير ياك الجزائريين كاينين بلي الجزائريين تعاش ندير هنا تلويث, il y a une sécurité dans le pays وصوك زمنات ينكر داين السفرعان, l'économie du pays est en train de se développer. Encore une fois الجزائريين نورين les supérettes نورين les marchés من الخضره شي قلال الشي داين تسوبونس مولتنا هكذا غاسكي زايكي امدان يحواج معاش لهنا قد يعيش ومدان ديال هنا تلويث بين الصفراح الملح. تنميرتك بالقاسم. إلا كان الكار ولا كان نشد في إلا كان أين يلان أين يخص اللي يخص. يعطيك الصحة ماس بالقاسم عمران يعطيك الصحة. حميد دراج جا اولا قالوا très rapidement دينا عناياك سيدا شو دينا ماس بالقاسم عمران يعني يناد باللي الا ذا شو قلان الا قاث نهضر فلاس خاص كان الا الخصاص. حميد دراج. والله j'aimerais bien لو كان يتمازالوا نروح على parce que كان دينا مثلا رزقي سنو هو كذاك بطنا des associations. L'association بقات ساعة زاد quartier ساعة زاد تدف وكذا كي دايس على même pas les adhérents ساعة même pas militantes وكي c'est un groupe شيات تكام تيكزون تلقى 20 ans يا قالوا قيس دير 20 ans يا عجبه 20 ans vous êtes avec بوتفليقه ويكي c'est un groupe d'intérêt وكذا كي faut les combattre parce que celui كذا كي قام le régime وين ما تهضر هكذا قرا مقال toujours ça les exemples toujours tu compares تبون بايدن يعطي démocratiquement بايدن ماشي ضربي تجيوي الناس اسمي الاولات الشارع بوتفليقه اش قال رصفت الى الشارع. Tu compares chez lui un tiers le tiers-monde, le pays interne, c'est des militaires qui décident, tu le compares à des pays internes, et de se prendre le président. تبتت النظام امثالكي غاز كي الجزائر تيدير كذا سنوات حاجة لو كانوا les privilèges je t'assure بلا ما نقول هذوك هاسيك les privilèges ما عاود ما يخفف ساتيف ولكن il est en train de faire cette parce que c'est des privilèges. Donc الى حزب الكرامة يتزوجوا aucun لا les adhérents ماشي la conviction ديالي ما كاين غير ديوي ولا شي parti politique ديال الجزائر surtout باش طاح هكاك الكرامة كي والسعايه la population سعايه parce que ساعة président c'est ديال l'APN ناس قرا في l'APN مازال يتوش l'argent sale. La retraite du député, c'est l'argent sale. Normalement, le député, ويستوش la retraite. هذه يروح هذه يروح هذه يروح يروح. Voilà. سمحي اذن عنك نبوض ثقالة تدويل تاقي صحيت حميد درجة كنا كيدنا سيتي زو ثنميرثي مثلا غارس قيمة مرت كنا كيدنا سي فرنسا ثنميرثي ماس بالقاسم عمران كنا كيدنا يمضبر ذاك الكرامي كنا كيدنا سيتي زوزو يعطيكم الصحة تمني الخير هنا إن شاء الله طوال على خير.